أخيرا يا وينكم؟ هذه ثاني فيديو توا فسختها مقبليك. ظهر لي غلطت، قلت نتمنى العرب الكل je leur souhaite والتوانسه je leur souhaite. كلمة عرب ما عجبتش برشا. Bon، فسخت الفيديو. انا ملي صغير يقولوا احنا عرب وكل شيء، عنده الحق، احنا مزيغ بربر ما نعرفش. Bon، شنعاود كلامي؟ الله نهار تاع الزبي. Je vous souhaite يا خويا une bonne fin d'année. اللي معناتها يحتفلوا ويحبوا يشيخوا على روحهم، الاخرين اللي متنايكين مترح c'est leur problème، ما حتى مشكله. حبيت تمنيت un peu plus de tolérance، نخدموا شوية الكل، ربيو صغارنا في الامان. العالم الكل مش توانسة برك، العالم كل نتمنى لهم انا beaucoup de bonheur. راهو البشر كثر برشا على الكرة الأرضية. Il faut freiner démographiquement البلاد هذايا، ما ندورو ناكلو بعضنا يا رسول الله. فهمت ولا؟ تونس ولات une société معناتها de consommation. بكري يقعدوا في الصدار يتلموا على شقالة كسكسي ولا محمص وياكلوا الكل يشبعوا يقوموا، لا portable ات ولا سخط ولا كراهب ولا حتى شيء. حتى نثبت انا نمشيو السينما يجيبونا في نابل في كل palace، وقتها يجيبونا بروسلي ولا les sept magnifiques du karaté ولا شنو والزبي، تلقى ب 200 فرنك ندخلوا ويخرجوا يتضاربوا لبرا بوا بوا، فهمتوا؟ واكله بعضها، فهمت ولا؟ تدخل غاد تلقاك قاص بالكون والاخر يدخل سكر رب الباب، وانت معناتها الجو معناتها نتفكر معناتها ب 500 فرنك نقلبوها الدنيا. اليوم ب 500 دينار تلقاك خايف سيسا. هذيك هي معناتها الدنيا غلات، l'inflation ولي برشا عباد ne payent pas d'impôts، الدنيا خايفة. مش باش نقول لكم انا، فهمت؟ Il faut mettre fin معناتها cette anarchie هكا، فهمت؟ Niveau mental كل شيء في الادارات كل شيء، نراجعوا بعضنا، نراجعوا رواحنا وكهو. ونتمنى كل خير للمريض، للي في الحبس، اللي مستعرف بغلطه ونادم زاد، نتمنى له معناتها في اقرب وقت يخرج يعاود حياته من الاول جديد. واللي مريض معناتها ما فيش دواء، الله غالب. Les handicapés الكل، واش باش نعملوا؟ هذيك هي الدنيا وكهو، c'est tout. وان شاء الله 2019 غدوه كان احيانا ربي يبدا عام حلو للعباد الكل وكهو. Je vous embrasse tous الكلكم، حتى اللي تكهروني وتسبوني مش مشكل، نبوسكم الكل ونتمنى لكم كل خير. Je souhaite du bonheur à tout être humain sur terre، فهمت؟ بخلافك المجرمين هذاك اللي تعرفوهم انتوما، فهمت؟ هيا بحاها شوي.